راسك وتشتغل منه. ال battery شقد مالت ال battery؟ 12 فولت. هاي السالب، هاي الموجب. delta V شقد؟ 12 فولت. 12 فولت. هاي شسميها؟ C 1. C 1. هاي؟ C 2. وهاي؟ C 3. يلا، C 1 شقد؟ 20. 20. C 2. C 2 30 شوي. وهاي شقد؟ 18. 18 micro farad. يلا تختزل، اختزل، اختزل الى ان توصلين الى متسع وحده. اختزل، يلا. نتخلص من C 1 و C 2. واضح؟ هسه من تخلصن؟ C 1 و C 2. شو مربوطات؟ على التوازي. الاسئله. C 12. شسمها؟ C 12. هاي شو اسمها؟ C 12. شطيه علامة استفهام. اذا خلصنا من هاي، جوا قاعدة. ننزلها. ما لها علاقة بالموضوع. هاي.